شفت روحي. شفت روحي بالمراية، لقيت آثار ظلت من بقايا إنسان ما عنده ذنب مثل المصلاية. الله، شفت روحي. شفت روحي بالمراية. نعم. لقيت آثار ظلت من بقايا إنسان ما عنده ذنب مثل المصلاية. لقيت إنسان ما حد مفتهم رايه، مثل الهودج من يميل ما يلقى له تتشايه. لقيت إنسان يبكي الوشلة دموعه، يبكي الوشلة دموعه، ولا نايل فهم ونه، ولا عاشور شال شوية من حزنه. الله. غريب وتايه بديره، ولا بيه دوا يرهم على جروحه. الله. غريب وحاير بروحه، بي من البكي يعقوب، وبي من الوجع أم فقدت وليد بمسيت غروب. الله. لقيت إنسان متبر الضحك منه، مثل واد النجف جنه، اللي يموت بعازة أحبابه غريب يموت، أصعب شي غريب تموت، والله بقبره ما يرتاح اللي ينام بقاع مو قاعه. أصعب شي. أصعب شي غريب تموت. الله. والله بقبره ما يرتاح اللي ينام بقاع مو قاعه. الله. ربان السفينة اللي كلاها الماي، يا ريح التجي وتلاع بشراعه. بشر ما يعرف بجرحه يفز ويلك ما يا ساعة. الله. ويا ساعة، يا ساعة التفك بيبان للفرحة وترجع واهس سنينه. بشر طاحت قد اعزاز من عينه. الله. الله. بشر ما ضايق الراحة، غريب وملتهب جرحه. اللي يقول له شلونك يلجمه، يا لون اللي يظل بدلال المعذب، ويا ضحكة شمس تعلى إذا يبدحك المغرب. الله. الله. اللي يقول له شلونك يلجمه، يا لون اللي يظل بدلال المعذب، ويا ضحكة شمس تعلى إذا يبدحك المغرب. لقيت إنسان ما حد طايح بعلته، يطفى ويشتعل سكته. الله. بشر شيب قبل وقته. الله. وبشر ما حد عرف قصته. الله. مثل الغيم يحكي بدمعه لو سولف وياه الفهم حكي الغيم حتى يعرف سالفته. الله أكبر. لقيت إنسان حيل يخاف، حتى من المراية يخاف. اعلمود الميت التابوت غالي يصير، مسافة مقبرة وينعاف. اعلمود الميت التابوت غالي يصير، مسافة مقبرة وينعاف. هذان الكبير الطاح مثل باب القبر جرح ولا يرهم عليه مفتاح. هذان اللي يدق صدره ضوى الكليل ظل بعاسة المصباح. هذان الولا واحد نشد عنه، اللي مقطع جفوفه وناوي يتزوج ويذكر ليلة الحنة. الله. لقيت إنسان الله. متبر الله. الضحك منه. الله. هذان الله يسلمك أستاذ فلاح، هذان الولا واحد نشد عنه، هذان البكى وغنه، اللي مقطع جفوفه وناوي يتزوج ويذكر الحنة. الحنة. لقيت إنسان متبر الضحك منه، مثل واد النجف جنه، غريب وتايه بديره ولا بيه دوا يرهم على جروحه، غريب وحاير بروحه. الله. وسلام. الله يا سجاد. الله يسلمك.